السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في الدورة التدريبية عن المواصفة ايزو 17025. هنناقش مقدمة عن علم القياس وبنود المواصفة والمتطلبات العامة للمواصفة. في البداية أنا الدكتور محمد عفيفي، خبرة 15 سنة في معامل قياس ومعايرة في مجال القياسات الفيزيائية. اتخرجت من كلية علوم جامعة عين شمس سنة 2007، وحصلت على درجة الماجستير من علوم القاهرة والدكتوراه من علوم الزقازيق بالاشتراك مع قسم الهندسة الميكانيكية وعلوم المواد جامعة نبراسكا في الولايات المتحدة الأمريكية. قبل ما نبدأ مناقشة مواصفة الايسو 17025 هنتكلم على شوية معلومات عامة كمقدمة قبل ما نبدأ بنود المواصفة. أولا، القياس أو المترولوجيا هو مجال بيتقسم بين ثلاث جهات أو لثلاث مجالات فرعية: المترولوجيا العلمية والمترولوجيا القانونية والمترولوجيا التطبيقية أو الصناعية. المترولوجيا العلمية بيناقش الجوانب النظرية والعلمية لعلم القياس بإنشاء وتحقيق معايير ووحدات قياس وتطوير تقنيات القياس وضمان دقة القياسات. المترولوجيا القانونية وده يشمل القياس القانوني واللوائح والمعايير للقياسات المستخدمة في التجارة والسلامة والصحة والبيئة، وضمان إن القياسات المستخدمة في المعاملات التجارية دقيقة وعادلة. المترولوجيا التطبيقية أو الصناعية وده مجال بيركز على التطبيق العملي لتقنيات ومعايير القياس في مجالات محددة زي التصنيع والبناء والهندسة. أمثلة على ثلاث مؤسسات دول في مصر على سبيل المثال: بيمثل المترولوجيا العلمية المعهد القومي للمعايرة، وده بشكل مختصر بيتخصص في إنشاء وتحقيق وتطوير طرق قياس جديدة. بيمثل المترولوجيا القانونية مصلحة دمغ المصبوغات والموازين تابع لوزارة التموين والتجارة الداخلية، وبيتخصص في تحديد وتنفيذ المبدأ العام للقياس القانوني، ومعاهم سلطة قانونية لدمغ المعادن الثمينة بعد تحديد نسب نقائها ودمغ الموازين اللي بتشتغل في المجالات المختلفة. واخيرا بيمثل المترولوجيا التطبيقيه والصناعيه الهيئه المصريه العامه للمواصفات والجوده، وده بيتخصص في ضمان الاداء الكافي لادوات القياس المستخدمه في الصناعات ومعامل الاختبار، ودعم قطاع التصنيع والخدمات. في كثير من الاحوال بنلاقي على بعض الاجهزه والمصنعات المصريه بيبقى عليها ختم او بيان بان التصنيع تم طبقا للمواصفات القياسيه المصريه. كل بلد عندها الثلاث جهات دول، واحيانا بيتم دمج جهتين او ثلاثه في مؤسسه واحده. المعاهد الوطنية للقياس اللي بتمثل المترولوجيا العلمية هي جهات مسؤولة عن وضع معايير القياس والحفاظ عليها، وبتلعب دور أساسي في ضمان دقة القياسات وإمكانية تتبعها. في العادة ما بتكون المنظمات دي بتكون مستقلة وتمولها الحكومة، ويتم الاعتراف بها كأعلى سلطة في علم القياس داخل البلد. ومن الأمثلة المعروفة على المعاهد المترولوجيا الوطنية المعهد الوطني للمعايرة والتكنولوجيا النست في الولايات المتحدة الأمريكية، والمعهد الفيدرالي الفيزيائي التقني البي تي بي في ألمانيا، والمعهد الفيزيائي الوطني ال NBL في انجلترا، والفي اس ال او المعهد الوطني للقياس في هولندا. بجانب مهام مؤسسات المترولوجيا العلميه اللي ناقشناها قبل كده، من وظائف المعاهد المترولوجيا الاخرى توفير خدمات المعايره والمواد المرجعيه والتدريب لمعامل المعايره والاختبار، وعمل ابحاث لتحديث تقنيات ومعايير القياس، بالاضافه للمشاركه في انشطه القياس الدوليه زي المقارنات الدوليه واختبارات الكفاءه لاثبات دقه القياسات الوطنيه، بالاضافه لتوفير الدعم الفني المترولوجي لدعم الصناعات والوكالات الحكوميه والاوساط الاكاديميه. تكمله للمعلومات العامه: اول نظام قياس تم في العالم كان في مصر القديمه، فالمصريين القدماء طوروا نظام قياس وكانوا بيستخدموه في البناء والزراعه والتجاره. استخدموا وحدات زي الذراع الملكي لقياس الطول والدبن لقياس الوزن. الذراع الملكي هو وحده قياس الطول وعاده حوالي 52 سنتيمتر. كان المعيار الامامي عباره عن قطعه منحوته من الجرانيت الاسود زي المسطره، والعمال بياخدوا نسخ من الزراعه مصنوعه من الخشب او الجرانيت كمعيار سنوي. وكان في الزمن ده المهندس المعماري الملكي لكل موقع بناء مسؤول على الحفاظ على دقة استخدام الزراع. ومع كل اكتمال الأمر كان بيتم تجميع الزراع الملكي علشان يتقارن مع الزراع الملكي الإمامي، واللي بيحصل ده عملية بتسمى دلوقتي تتبع مترولوجي. وبيتقال إن اللي كان بيتسبب في تقصير في عملية المقارنة الدورية ده كان بيتعاقب بعقوبة توصل للإعدام، وده اللي خلاهم يحققوا الدقة المذهلة اللي عليها المباني الأثرية لحد دلوقتي. على سبيل المثال تم بناء الهرم الأكبر في أهرامات الجيزة حوالي 2500 سنة قبل الميلاد، بجوانب طولها 440 ذراع ملكي اللي هو في حدود 230.3 متر، وعليه باستخدام طريقة القياس دي كان الخطأ في حدود 11.4 سنتيمتر. وده معناه إن الدقة في استخدام طريقة القياس القديمة دي كان في حدود نص من 100%.
بما ان المواصفه اللي بنناقشها في الدوره دي بتناقش جوده المعامل، فلازم نعرف يعني ايه معمل. المواصفه ايزو 17025 بتعرف المعمل على انه الجهه او المنظمه اللي بتنفذ واحد او اكتر من الانشطه دي. اول حاجه الاختبار، وهو قياس خاصيه او مجموعه خواص لماده او منتج، او تنفيذ عمليه اختبار بناء على طريقه محدده او مواصفه قياسيه. النوع الثاني هو معامل المعايرة، وده بشكل عام بيقارن قيم القياس اللي بتطلع من جهاز تحت الاختبار مع قيم مرجعية متحددة بدقة. ثالث نوع معمل سحب عينات، وده معمل بيقوم بجمع العينات وإعدادها للاختبار أو التحليل. على سبيل المثال لمعامل سحب العينات من مصادر مختلفة زي المواد الخام أو المنتجات، أو عينات بيئية زي عينات مية أو تربة، أو عينات بيولوجية. والنوع ده من المعامل بتبقى مسؤولة عن حفظ العينات ونقلها، وده بيتم وفقا لإجراءات واضحة. بالإضافة إن معامل سحب العينات أحيانا بتبقى مسؤولة عن تحضير العينات للتحليل. ولو هنعرف العميل فهيكون هو طالب الخدمة، وممكن يبقى عميل داخلي أو خارجي. نيجي بعد كده لإدارة الجودة، وممكن نعرفها على إنها مجموعة من القواعد الداخلية اللي تستخدمها المصنع أو الشركة أو أي مؤسسة للتأكد من إن المنتجات والخدمات اللي بيقدمها أو بيتم تقديمها تلبي احتياجات العملاء بدقة وبتكاليف مقبولة. لو تم توثيق هذه القواعد فإنها تشكل أساس نظام إدارة الجودة أو الكواليتي مانجمنت سيستم الكيو ام اس. مشاكل نتائج القياس في المعامل بترجع لأسباب كتيرة، منها الموظفين مش على درجة كافية من التدريب لإنجاز مهام العمل، وكمان ضغط الشغل ممكن يأثر على جودة النتائج. بالإضافة للمنافسة الاقتصادية بين المعامل، ممكن لتقليل التكاليف استخدام متطلبات جانبية غير جيدة، وده بيأثر على جودة الشغل. ولتفادي المشاكل دي كلها الحل الامثل تنفيذ وتفعيل اداره جوده وفقا للمواصفه ايزو 17025. والالتزام بتنفيذ المواصفه دي بيأكد ان المعمل شغال بنظام جوده، وانه مؤهل فنيا، والمعمل قادر على تحقيق نتائج صحيحه. احنا طول التدريب هنتكلم على الايزو 10025 وهنقول لسنه 2017، وده هيخلينا نرجع لتاريخ مواصفه جوده المعامل. اول مواصفه كانت الايزو جايد 38، ودي كانت سنه 1983. وسنه 1999 ظهر اول نسخه من الايزو 17025، وتم تجديدها مره سنه 2005 ومره ثانيه سنه 2017. بيتم تطوير المواصفه بشكل مستمر لزياده الثقه في نظام جوده تشغيل المعامل، والاستمرار تمكين المعامل من اثبات انها شغاله بكفاءه. مين محتاج المواصفه؟ اول حاجه المعمل، او ممكن نقول مزود الخدمه، وده لتطوير نظام اداره جوده المعمل. تاني حاجه العميل، وده العميل بيدور على المعمل اللي هو معتمد 1725، وده عشان زياده ثقه العميل في نتائج المعمل. ثالث جهه هي هيئه الاعتماد، ودي بتحتاج المواصفه عشان تعتمد المعامل المتخصصه كل معمل في مجاله. الايزو 17025 ليها ثلاث رسائل مهمين. الرساله الاولى لازم تقول اللي بتعمله وتعمل اللي بتقوله، بمعنى يكون عندك طريقه او اجراء للمهمه اللي بتعملها في المعمل، والاهم انك لما يبقى عندك اجراء تشتغل بيه. وبعد كده لازم تسجل اللي عملته وتتحقق من النتائج اللي انت وصلت لها. الرساله الثانيه تعمل الطريقه الصحيحه من المره الاولى وفي كل مره، عشان اساس الجوده ان تكون النتيجه واحده. فكل مره هتعمل نفس الطريقه عشان خاطر تطلع على نفس النتيجه، والنتيجه دي لازم تكون مبنيه على طريقه صحيحه. الرساله الثالثه نظام المعمل لازم يخضع للتحسين المستمر، لازم على طول في تحسين، تشوف ايه المشاكل اللي عندك في المعمل وتحسنها. بناء عليها يظهر مصطلح جديد اسمه جهه الاعتماد، ودي الجهه اللي بتعلن ان المعمل او المؤسسه معتمده، والمعمل ده بيقوم بتحقيق بنود المواصفة اللي تم الاعتماد عليها. وده بيتم بعد التقييم والتأكيد، وإن المعمل فعال ومتخصص في تلبية متطلبات الايزو 17025 لعمل الاختبارات وفقا لنطاق الاعتماد. بيكون في جهة اعتماد أو أكتر في كل دولة، ودي المؤسسة اللي بتعتمد المعمل، وبيكون في عليها مراجعة دورية للتأكد إنهم بيقدموا شغلهم بطريقة حيادية. إيه أهمية الاعتماد للمعامل؟ اولا اداره للتسويق، بمعنى لما يكون في عميل بيدور على معمل معتمد بيلاقي في موقع جهات الاعتماد المعامل المعتمده والخدمات اللي المعمل معتمد فيها وقدرات قياس المعمل. فعلى الاساس ده بيبقى وسيله للتسويق، العميل بيختار المعمل اللي هيشتغل فيه شغله. تاني حاجه الاعتماد بيوفر كفاءه اكبر لنتائج المعمل وشكاوي اقل، وده بيؤدي الى ارتفاع رضا العملاء. والاعتماد بيخلق بيئة من الاحتراف في الخدمات المقدمة للمعمل،
في النهايه اخطاء اقل يعني تكليف اقل. على الناحيه الثانيه الاعتماد مهم للعميل لاسباب كتيره، من اهمها تقليل مخاطر النتائج السيئه. يعني لو العميل بعت عينه تتقاس في معمل والمعمل اداله نتائج غلط، فالعميل خد اجراءات بناء على النتائج الغلط. فلو النتائج كانت صح من الاول العميل ما كانش هياخد اجراءات غلط، فده هيوفر معاه الوقت والمجهود. وكمان معمل متخصص فاكيد العاملين متخصصين، وده بيفيد في اي استفسارات على النتائج اللي بيقدمها المعمل. بالاضافه ان شهادات الاختبار مقبوله من جهات كتير وعليه بشكل عام زياده ثقه العملاء. الخطوات للاعتماد ممكن تتلخص في البنود دي. بتبدا بانك تتعرف على المواصفه، وده عن طريق تدريب عام على المواصفه 17025 اللي احنا بنعمله دلوقتي، وانك تكون على معرفه تامه بمتطلبات المواصفه. تاني حاجه لازم تدرس الفرق بين نظام معملك الحالي ومتطلبات المواصفه، وايه محتاج تغيير وايه هيفضل زي ما هو. تالت حاجه وضع خطه زمنيه للاعتماد. رابع حاجه كل الموظفين لازم ياخدوا تدريب للعمل مع نظام الجوده 17025. خامس حاجة تصميم وتوثيق المتطلبات العامة ل 17025 الخاصة بمعملك، وده بيتم بتصميم للمستندات كلها، من طرق قياس لطرق حسابات ومعالجة للنتائج لاستخراج شهادات. كل المستندات المطلوبة لازم تتصمم وتتعمل في الشكل الأولي ليها. سادس حاجة بمجرد تحضير نظام الجودة شامل كل المستندات والطرق اللازمة يبدأ الموظفين باتباع كل الإجراءات ويشتغلوا بكل ملفات النظام الجديد، وأي مشاكل تظهر لازم تتحسن. والفترة دي فترة تجريبية، دي ممكن تستمر لثلاث شهور أو أكتر. سابع حاجة استخدام وتحسين نظام إدارة الجودة الجديد وعمل مراجعات داخلية لمعرفة نظام الجودة جاهز ولا لسه محتاج شوية شغل. آخر حاجة تقديم الملفات لجهة الاعتماد للحصول على الاعتماد، ده طبعا بعد تجهيز كل ملفات الاعتماد بما فيها الإسناد المترولوجي والدخول في اختبارات كفاءة فنية وملفات تانية هنناقشها في الدورة. ملفاتك جاهزة ونظام الجودة كامل وجاهز إنه يروح جهة الاعتماد للتقديم على الاعتماد. بتحدد ميعاد وتسلم ملفاتك وبتتراجع، وبتحدد ميعاد لعمل التقييم الأولي، وده بيبقى تقييم فني وإداري كامل على نظام الجودة، بيتم عن طريق متخصصين في مجال أنشطة المعمل. والمراجعين دول بيقدموا تقرير بكل مواقع عدم المطابقة للمعمل لتعديلها وبيتم الاعتماد. وكل جهة اعتماد بيبقى ليها نظام مراجعة دولي. فعلى سبيل المثال جهة الاعتماد الإنجليزية اليوكاس بتعمل زيارة مراجعة كل سنة لعمل مراجعة سريعة، وكل 3 سنين لعمل مراجعة كاملة زي ما هو باين في الرسم المرفق. بعد الاعتماد بيتم نشر على موقع جهة الاعتماد شهادة الاعتماد ونطاق العمل في المعمل زي الأنشطة وقدرات المعمل القياسية. في حاجة أخيرة لازم نناقشها قبل ما نبدأ في بنود المواصفة، وهي إن جهات الاعتماد بيبقى في بينها اتفاقيات بعد المراجعة الدورية اللي بتتم عليها من جهات اعتماد دولية زي الايلاك، ودي مؤسسة التعاون الدولي لاعتماد المعامل. والاتفاقيات دي بتتم على مستوى مؤسسات دولية بتجمع كل قارة على سبيل المثال، وكلهم في الآخر بيتجمعوا في اتفاقيات اسمها الاعتراف المتبادل. اتفاقية الاعتراف المتبادل بتوصي على ان يجب قبول اي تقرير اختبار صادر عن معمل معتمد ايزو 17025 من بلد خاضعه للاتفاق ده في باقي البلدان اللي جهات الاعتماد فيها طرف في نفس الاتفاقيه. يعني على سبيل المثال لو في شهاده لجهاز او منتج طالع من معمل معتمد في مصر، فالشهاده دي تبقى مقبوله في دول الاتحاد الاوروبي اللي عندهم جهات اعتماد ماضيين على نفس الاتفاقيه.